تحية نضالية. في البداية كنقدم الشكر الكبير لطاقم ناضل سيتي، خصوصا الصحفي المقتدر الجراري اسماعيل. اسمي شكيل المجاوي، امين العام المحلي للأسرة المعاصرة فرع المضيق. إذن اليوم عقد المؤتمر الإقليمي الأول لحزب الأسرة المعاصرة بمدينة المضيق بفندق مارينا سمير. كان مر في أجواء ممتازة جدا. هناك نقاشات، مجموعة من القضايا طرحت على الأرضية للنقاش مع المنسق الإقليمي أحمد تهمي عضو المكتب السياسي. وبعد المناقشة قرر مجموعة من المناضلين ومناضلات عمالة المضيق في دق أن يكون المؤتمر الإقليمي هذا كبداية حقيقية من أجل إعطاء انطلاقة دينامية لحزب الأسرة المعاصرة في المنطقة، من أجل تجسيد مواقف الحزب على أرض الواقع من خلال الشعار الذي رفع خلال هذا المؤتمر من أجل تعزيز كرامة المواطن، لأن كرامة المواطن هو همنا الوحيد في هذه المنطقة. سندافع عن الطبقة المسحوقة، سندافع عليها بكل ما أوتي لنا بوسائل قانونية. سنتواجد مع كل الجماهير الشعبية التي تنادي بتحسين مكاسبها المادية والمعنوية. على أي سيكون كما أتمنى من الرفاق إخوان بعد انتخاب الأمانة الإقليمية فريق متكامل، فريق منسجم من أجل المشي قدما، من أجل بناء تصور موحد، من أجل خوض المعارك القادمة بكل جدية وحزم. إننا في وقت الراهن نقوم بمجهود جبار مع مجموعة من الأخوة والرفاق والإخوة والمناضلين المتعاطفين مع حزب الأسرة المعاصرة من أجل بناء هياكله التنظيمية والتواجد في الساحة لتجسيد مواقف الحزب. هذا ما نتمنى من الأمل الإقليمية المنتخبة أن تكون لها مواقف جريئة من أجل الدفاع عن مصالح الطبقة المسحوقة التي تعاني الويلات، والدفاع عن كل ما هو مادي ومعنوي، وتحيد الصفوف ورصها أمام كل ما يحاكم ضد الأسرة المعاصرة بالمنطقة، لأن هناك مجموعة من الأقاويل ومجموعة من هلوم وجر. وبصفتي كآمن محلي إلا وأضم صوتي إلى صوت كل المناضلين الشرفاء بالمنطقة. وتحية تهامي أحمد، الأمين الإقليمي لحزب الأسرة المعاصرة بعمالة المضيق في النظام. نحن اليوم بصدد انعقاد المؤتمر الإقليمي الأول لحزب الأسرة المعاصرة لكي يندرج في الدينامية التنظيمية واللي الآن وصلت التداعية ديالها إلى منطقتنا. فعقدنا هذا المؤتمر من أجل بناء تنظيم إقليمي لحزبنا. هذا التنظيم الذي يراعي القواعد الديمقراطية، يراعي تمثيلية الشباب، تمثيلية النساء، من أجل إعطاء مرجعيتنا كامل المضمون وتجسيدها على مستوى التنظيم، وكذلك صياغة الأوراق المتعلقة بالوعي الاقتصادية والاجتماعية والثقافية والرياضية والبيئية والصحية بعمالتنا. فنحن الآن بصدد مناقشة هذه القضايا كلها، والتي تمر في أجواء مسؤولة، أجواء نضالية عالية يطبعها الحوار الديمقراطي، الحوار الحاد في بعض الحالات والتوافقي في حالات أخرى، ولكنه بجميع الحالات حوار بناء إيجابي يهدف إلى تطوير العمل السياسي على مستوى حزبنا وإعمال القاعدة الديمقراطية في اختيار الهياكل وتجديدها. السيد الأمين الإقليمي، بخصوص التمثيلية النسائية،
التمثيلية النسائية كما قلت هناك نسبة حددها القانون التنظيمي المتعلق بالأحزاب السياسية، ونحن تجاوزنا تلك النسبة. فإذا كان القانون ينص على 30% للنساء في الهياكل، فإننا نطمح إلى أن نتجاوز هذه النسبة وهذا العدد، لأن الأفق ديالنا هو الدستور الذي يدعو إلى العمل من أجل المناصفة. فإحنا نطمح إلى تجاوز 30% من أجل الاقتراب من المناصفة، ولما لا المصافة بكامل أبعادها في إطار عملنا كحزب الأصالة والمعاصرة بهذه المنطقة الفتية الصاعدة الواعدة التي تتشرف باحتضان شخصيات سامية جدا في المنطقة، وحضور رموز الحزب وأعضاء الحكومة وعدد كبير من النخب المغربية الاقتصادية والتجارية والرياضية التي تقصد المنطقة، وخاصة في فصل الصيف نظرا لجاذبيتها وبنيتها السياحية والبنية التحتية وغيرها. الشباب بدوره حاضر. الشباب بطبيعة الحال هو المستقبل، وهو حاضر، وكما لاحظتم في النقاش حاضر بقوة ويدافع بقوة وحزم عن قضايا، وخاصة فيما يتعلق بتكافؤ الفرص، فيما يتعلق بالبنيات الرياضية، فيما يتعلق بالمساهمة في كل التصورات والقرارات التي تهم الحزب في مختلف الميادين. سيد المنسق الإقليمي لحزب الأصالة والمعاصرة، شكرا جزيلا لك. أنا دكتورة أمني سميرة، عضوة في المكتب المحلي حزب الأصالة والمعاصرة في مدينة مرتين، وغنقدم الملف ديالي للترشيح للكتابة الإقليمية بإقليم المدن والفنادق، حيث هذه واحد الحاجة اللي كيحث عليها الدستور، مشاركة المرأة في الأحزاب، وسيدنا حتى هو كيحث عليها دائما في الخطابات ديالو، والحزب الأصالة معروف الأصالة والمعاصرة معروف بمشاركة المرأة اللي مشات بعيد في هذا الحزب هذا، وكنتمنى إلى صوت عليا الإخوان والأخوات الحاضرين يكون في المستوى الثقة ديالهم اللي غيبغوا فيها. بصفتي عضو المجلس الوطني ديال حزب الأصالة والمعاصرة، كنأكد جميع مشاهدي الموقع باللي الأشغال ما زالت جارية على قدم وساق، نشوف على انتهائها بعد المصادقة على التقرير الأدبي والمادي. سيقدم في التو المكتب الإقليمي السابق استقالته لكي نمر إلى عملية انتخاب المكتب الجديد. أؤكد في موقعكم هذا أن جميع عمليات تحضير انتخاب المكتب الإقليمي الجديد ستمر في شفافية ووضوح كامل. أؤكد كذلك أن عملية المناقشة التقرير الأدبي والمادي سلتها روح من الجدية والفعالية والوعي بالمسؤولية والإنقاذ على عاتق المناضلين والمناضلات، خصوصا منهم فاعل شبيبي لصح القول وفاعل نسائي. الآن يمكنني أن أؤكد بأنه عملية الفرز ستكون فيها المشاركة، عملية انتخاب المكتب الإقليمي الجديد ستكون فيها مشاركة مكثفة للشباب وللقطاع النسائي. يعني التمثيلية النسائية والتمثيلية الشباب حاضرة بقوة. حاضرة بقوة، بحيث أن جميع مقررات المجلس الوطني، جميع مقررات المكتب السياسي، النظام الأساسي للحزب، الملتقى الجهوي الآخر الذي أفاز المجلس الجهوي الذي انتخب الأمين العام الجهوي، أكدوا وكانوا مصرين على تمثيلية الفاعل الشبابي المقام الأول بشقيه الرجولي أو الرجالي والنسائي. نطمح في هذه المرحلة أو الانتهاء من هذه المرحلة لن أقول بسرعة ولكن بنجاعة
وفعالية لكي نمر إلى المحطات الكبرى التي تنتظرنا. لا ننسى أننا مقبلين على أواج كبرى في إطار العملية كبرى التاريخ الحديث المغربي التي أطلقها صاحب الجلالة محمد السادس رحمه الله، رامية إلى تنزيل جيد والسليم لدستور يواكب تطلعات الشعب المغربي، خصوصا فئاته الشابة التي تطمح إلى مستقبل زاهر، مستقبل حداثي شغوف بالنظر إلى آفاق عالمية وكونية، مع الحفاظ على جذورنا وهويتنا. المنعم البريد الامين العام الجهوي لحزب الاسرى والمعاصره لجهه طنجه تطوان. المؤتمر من الحزب المضيق الفنيدق في اطار استكمال الهياكل الحزب على المستوى الاقليمي، متزارر اجواء عدة اجواء صحيه بعد المصادقه التقرير السياسي والتقرير المالي. تبان يعني البوادر النجاح المؤتمرية العام، لانه ديجا المؤتمر يتنعقد في جمكان غتجد الحساسيه المغا بزاف، غتجد الاهميه المغا بزاف، ديجا المنطقه من يتجه الحضور الحزبي يتحقق قوي على المستوى البرلماني وعلى المستوى الرئاسه من الجماعات المحليه. المكتب يكمل قاد دوري الناس يخدم الحزب كما مخري والمديري، لو غنطرا في المكتب غيكون تاخذ الرخاء باش يفرز النخبه الجديد، يخرج النخبه تضمن تسمى غير تمثيليا الشباب، تمثيليا المغاف، تمثيليا كفاءة الفعاليات ممثلين جميع المناطق من الجمهورية الاقليم المضيق الفنيدق. سي عبد المنعم، من ديكوان اواني تاسيس المكتب الاقليمي للمضيق الفنيدق؟ اواني تاسيس المكتب الامانه الاقليميه للمضيق الفنيدق كنطلق مباشره باش تاسس الامانات المحليه من حزب الاقليم والدي، فضلا على المنخرط باش تشكل لنا في المنظمات الموازيه اللي متعلقين الشباب، متعلقين المغارين، ومتعلقين سلاسل المنتديات المهنيه المدني، فضلا على الاستحقاقات مثل الجنوب بين الوشي الجهوي خصنا المضيق الفنيدق كنطرح على الخاص بزاف باش تيري حاضر الاستحقاقات الانتخابيه سواء الانتخابات الجيران او الانتخابات الجماعات المحليه ديك. سي عبد المنعم الامين الجهوي ديال طنجه تطوان، نتقادر 17